السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. حصة تاع اليوم إن شاء الله غتكون حصة رائعة، غنجمع فيها تقريبا زوج نتاع الحصص، لأن الحصة الأولى فقط غنشرح شنو غيكون، لأن هاد الأمور ما يحتاجش أنني نشرحها تطبيقية، مع أنني كنتعامل مع أشخاص اللي ماشي des débutants ولا des beginners. هاد الأشياء سهلة شرحناها أكثر من مرة، donc أنا فقط رجعت لها باش الواحد لما يكون يخدم يعرف ال checklist اللي عنده، يعرف شنو هما النقط اللي خصو يمر عليهم باش نفوتو الحصة الأولى إن شاء الله. أول شيء هو دي تشري domaine، donc achat نتاع ال domaine. ال domaine يكون عنده علاقة بالمجال ولا بال niche اللي انت كتخدم عليه، لأنك انت كتخدم على brand. donc ال domaine واحد الحاجة اللي مهمة. كاين بعض الأشخاص اللي كيسولوا لي واش نشري domaine expired، فهاد القضية ما كنصحش بها الناس اللي ماشي التخصص، لأن باش تختار واحد ال domaine اللي قديم راه خص تكون تعرف مجموعة من الأمور، وخص تكون متخصص في هاد النقطة. sinon تشوف شي واحد اللي متخصص ويشري، لأن كاين مجموعة نتاع الإكراهات اللي تقدر تشكل لك مشكل من بعد في الخدمة ديالك. داك الموقع شنو كان كيتخدم فيه، شنو ال score spam ديالو، بزاف نتاع الأمور اللي خص الواحد يعرفها قبل ما ياخذ ال domaine. donc هذه أول نقطة. النقطة الثانية هي achat نتاع ال hosting. كبداية كيقولوا لي باش ننصحك، فكنصحك ب shared hosting، يعني donc الموقع ديالك مازال ما فيهش واحد العدد نتاع الزوار، ولكن من بعد ضروري ان شاء الله غتاخذ ال VPS، وهذا لان غيكون عندك واحد العدد محترم تاع ال trafic، ولا بد من ال VPS. ال VPS عنده مجموعة نتاع الامور ايجابية اللي غتعاونك على ال speed نتاع ال site، على بزاف نتاع الامور. donc هذه بالنسبة لل hosting. نقطة مهمة اللي هي Cloudflare، واللي ضروري خصها تكون، مواقع كبيرة كديرها Cloudflare ولا بد. هذا كيكون intermédiaire entre le site ديالك et ال host. هذا كنحتاجوه بزاف نتاع الامور، منها ال CDN، يعني هذا عامل اساسي في ال speed نتاع الموقع، منها SSL كتاخذها free هنايا، وهو free ما كتخلص فيه حتى شي حاجة، زائد من بعد نبانيو بعض الدول كدير بها la sécurité، la filtration تاع الدول، تاع les IP، تاع les ISP، donc مجموعة تاع الامور. هذا علاش خصك ضروري installation تاع Cloudflare و l'intégration ديالو entre ال domaine et le host. installation تاع ال WordPress هذه كديرها في ال host ديالك. ال host اغلبية تاع الشركات فهي partner مع cPanel، ف cPanel كتخول لك انك ت installer WordPress، بسيطة. بالنسبة لل logo وال favicon، فهنا préférence ال design يكون تحترمو، لان هاد ال design غتحتاجو في مجموعة نتاع الاماكن، منها Google News، منها بزاف تاع الامور. donc داك ال file اللي تكريه في الاول حاول تحتفظ به، لان تخرج به بزاف نتاع les sites، ال logo وال favicon. Les pages هادو بسيطين، يعني كاين des générateurs ولا ChatGPT ولا اي حاجة، كاين des plugins كيديرو، ما كنصحش بال plugin، mais les générateurs ولا ChatGPT راه كيدير لك les pages. عندك GDPR، privacy policy، مجموعة نتاع les pages اخرين اللي كنحتاجوهم. Contact us هذا كنخدمو بال plugin تاع Contact Form 7، هذا هو المعروف، ولا Form 7، هذا هو المعروف اللي غنخدمو به ال page نتاع contact us. donc les pages ولا بد يكون عندك في الموقع يكونوا في ال footer. ال création about us، ال brand ولا بد يكون عندها واحد الشخص ديالها، تكلمنا على هذه النقطة هذه، يعني ولا بد ال brand يكون عندها واحد الشخص ديالها، خصك تعرفوا شكون هو، préférence يكون عنده account في LinkedIn اللي من ديك ال about us الا بغى بنادم يكليكي ويعرف معلومات اكثر على داك الشخص كيكليكي وكيديه LinkedIn وكيقرا اكثر على داك الشخص. هذه كتزيد ال user experience ولا la confiance نتاع الناس فيك انت. ال image هذه نتاع الشخص هذه تكون في مجموعة نتاع les plateformes، donc هذه مهمة. ال création تاع ال GoLogin، ال GoLogin شرحته، donc حتى الا ما كنتش عارف فتفرج السلسلة تاع ال arbitrage challenge، challenge AdSense arbitrage 2.0. فراه فيه الطريقة نتاع ال création تاع ال Go Login. ال Go Login فاش غنحتاجوه هو اللي غنخدمو به في الحصة الاولى، لان مجموعة نتاع les plateformes المتعلقة بجوجل كنحلوها في ال Go Login. هذا بحال machine virtuelle. واش ندير ال proxy ولا لا، ça dépend على ال account جوجل اللي انت باغي تخدم به. واش الا كان في نفس الدولة اللي كتخدم بها فما يحتاج انك دير ال proxy. الا كان نتاع دولة اخرى préférence دير proxy، وماشي اي proxy عادي، يكون résidentiel. كاين مجموعة نتاع الشركات اللي كتخول لك هذا ال proxy هذا. donc ال Go Login، création تاع compte جوجل، هذه بسيطه، يعني فيها ما يتشرح، لان هذا ال compte جوجل الذي يخولنا اننا نفتحوا مجموعة نتاع les plateformes اللي عندهم علاقة بجوجل. ال création نتاع ولا l'intégration نتاع les comptes social media مثل فيسبوك، انستغرام، تويتر، ثريدز، بنترست، لينكدين، كلشي، يوتيوب، هادو كلهم كتكون l'intégration ديالهم، les liens ديالهم يكونوا في الموقع ديالك. يعني الا كليكيت على شي لوغو تاع الفيسبوك غيديني للفيسبوك، الا كليكيت على الانستغرام غيديني للانستغرام، وهذا كتبان brand نقية هكا كتكون. ال finition نتاع ال site web، donc هذه اخر مسالة كنفينيو ال site web ديالنا، ال footer، المسائل، كلشي كيكون ال site ديالنا جاهز اننا نبديو نخدمو به. هادشي كامل يقدر ما ياخذلكش اكثر من نهار، يعني 6 سوايع، 7 سوايع maximum. هادشي الا كنت معطل، sinon راه يقدر 2 سوايع، 3 سوايع تكون ساليتي هادشي كامل باش تقدر تبدي الحصة الأولى إن شاء الله. donc نمشيو الحصة الأولى، شنو غيكون فيها؟ الحصة الأولى غيكون فيها الووردبريس، يعني l'installation تاع ال template اللي غنخدمو بها إن شاء الله، وعلاش اختارينا هاد ال template، وغيكون فيها كل ما يتعلق ب les plateformes نتاع جوجل. donc هنا غنخدمو في ال Go Login، انا l'installation تاع thème GeneratePress، installation et activation ال plugin GeneratePress Premium اللي غنعطيه لكم هو licence ديالو، ال création et intégration تاع جوجل Tag Manager، غنشرحو شنو هو جوجل Tag Manager علاش درناه، ال création et intégration جوجل Analytics حتى هي غنعرفو فين غنكريوها ومع من غنانتيغريوها وعلى وضروريه، يعني Analytics غنية للتعريف. création et intégration جوجل Search Console، هذا مهم بزاف. installation et intégration plugin Yoast SEO Premium حتى هذا غنعطيه لكم. création et intégration جوجل Cloud Console حتى هذا غنكريو، غنعرفو علاش شنو الدور ديالو. installation et intégration plugin Instant Indexing by Rank Math، هذا مهم بزاف، هو اللي كيدير لنا ال instant indexing نتاع جميع المقالات والصفحات والستوريات، ولا في هذه الحالة نخدمو بال web story ديالنا، وهو مهم بزاف. installation et configuration plugin AMP Accelerate Mobile Page، donc هادو كلهم عندهم علاقة بجوجل، غنقدوهم ان شاء الله في هذه الحصه. donc حاولوا تركزوا لان نقط مهمه، وهذا هو l'infrastructure ولا الاساس نتاع الموقع ديالنا. هنا انا فاتح في ال Go Login، donc هذه ال fenêtre نتاع ال Go Login. donc شنو عندي هنا؟ جيمايل، جوجل account، هذا الموقع ديالي، جوجل Tag، جوجل Analytics، جوجل Search Console، جوجل Cloud Console، et جوجل Ad Manager. غنشوفو كل واحد علاش وكيفاش غنخدمو به وكلشي. هذا تكلمنا انك غتكون حالو. هذا الموقع ديالنا ال dashboard، لان ووردبريس راها انستاليا déjà. وهذا الموقع ديالنا كيفاش كاين. normalement خص يكون لوغو كيكون كلشي مقاد، فحنا غنقادو هادشي ان شاء الله. هذا درتو غير باش نشرح، mais الحصة الماجيه غيكون كلشي مقاد. ال domaine هو هذا في maison.blog، هو هذا .net .com préférence يكونوا هكا. انا خديت des blog point يعني .blog باش نكسبليكي، mais واخا هكا يخدم no problème، يخدم ويدخل فلوس. mais الا كانت brand préférence تكون .com ولا .net، و .com هي افضل. الا كانت سميه زوينة بزاف كتلقى ال point com ما كايناش، تقدر تخدم point net. نتوكلوا على الله ان شاء الله. donc بقاو محترمين، حاولوا تبقاو تخدموا بهذه القضيه. هذا مهم بزاف checklist، انا دائما كنخدم بهذه الطريقه. donc غنمشي ال WordPress، غنمشي l'apparence، غنمشي ل thème. نكليكي على thème. اخواني الموقع شنو سميتو، ال favicon، ال logo، هادشي ما نتكلموش عليه، ال basique يعني هادشي راه خصك تكون قادو كله يكون ناضي. هاد les pages كاملين ندير لهم هكا باش كنوصل لهم يكونوا à jour. donc هنا غنقلب، غندير add new وغنقلب، هو راه عندي هنا mais غنوريكم يعني حتى ما طلعلوش فين غتلقاه. غتجي هنا غتكتب GeneratePress، راه غيطلع هو هذا، راه free mais ال plugin يعني ال library ديالو هي اهم شيء. هو راه free موجود هو هذا، mais ال library ديالو ما غتطلع حتى يكون عندك يعني ال plugin ديالو premium و licence. donc هو هذا انستاليناه، c'est bon، c'est bon راه activé. كنمشيو لل plugin نديرو add new، نشوف بعدا واش راه عندي هنا ولا لا. donc هنا هما هادو ال plugin classic editor هذا كاين، Contact Form 7 هو اللي هضرنا عليه تاع Contact Us هو اللي تخدمو به. GeneratePress Premium هذا هو ال plugin غنأكتيفيو وغادي نخدمو به. ال Yoast SEO Premium حتى هو غنعطيه لكم، حتى هو غيتاكتيفو وغنخدمو به. اول شيء هو نأكتيفيو GeneratePress Premium. وغنأكتيفيو حتى ال Yoast SEO. هاد الزوج نتاع limit login و ال Wordfence هادو نتاع la sécurité، حتى هما خصكم ديرهم في ال site ديالكم. شرحناهم حتى هما في السلسلة نتاع challenge arbitrage 2.0، الا بغيتو توليو لها فغتلقاوهم تما. شرحنا علاش كنديرو هاد la sécurité، مهمة بزاف surtout ملي غتخدمو brand، فمهمه ان يعني يكون تقويو la sécurité ديالكم. هاد الزوج مهمين. نمشيو ل GeneratePress Premium باش ناكتيفيو. licence غنعطيها لكم. donc هنا غنحطو licence ديالنا، انا غنحطها وهنا غنأكتيفيو اهم شيء، غنأكتيفيو library هي هادي site library، غنأكتيفيو ال elements غنحتاجوهم من بعد. هادو زوج تقريبا تاع الحوايج اللي غنحتاجوهم مستقبلا. احتاجينا شي حاجة اخرى راه كنجيو اكتيفيوها. هادشي راه كيخولونا غير GeneratePress Premium. donc هادشي اللي كاين غنأكتيفيها. انا licence ديالي راه activée، c'est bon. donc نأكتيفي ال element ونأكتيفي ال site library، c'est bon. هادو هما زوج مهمين اللي قلنا غنخدموهم. غندير open site library، بما ان هاد الموقع فغيخدم ال receipts. غنشوفو الموديل او لا template اللي غتخدم لي مع هاد ال niche هذا. علاش اختارينا GeneratePress؟ لانه يعد من افضل التيمات الحاليه، فيه كلشي، زائد انه compatible مع ال AMP، ال Accelerated Mobile Page، وهذه حاجة مهمة بزاف دابا. Donc هادشي علاش اختارينا GeneratePress، اكبر مواقع كيخدموا به. Donc هنا كتختار انت le site ديالك، انا ندير catégorie، ندير blog، وهنا غندير contrôle F، غندير tasty هكا باش ما نقلبش بزاف. Donc هو هذا le modèle اللي غنخدم به. ندير started. Donc c'est bon، الموقع ديالي دابا غادي يطلع بهاد الخاصية هادي، ال footer، header، هادو كيجي واحد ال plugin تاع les logos تاع ال social media كيجي معاه، فقط كتزيد les liens نتاع كل وحدة وكتزيد les plateformes الاخرين اللي عندك ما كاينينش هنا. About us هي هادي اللي قلت لكم، la photo تاع ال branding هي هادي. C'est bon، كيبقاو هنا غير les catégories تا هما كيتبدلو ضروري. Plus هنا كتزيد واحد la barre اخرى اللي غتحط فيها les pages ديالك. C'est bon، هادشي اللي كاين. هاد GeneratePress هي كتحيدها. غنشوفو في التالي l'exemple يعني ديالنا كيفاش غيكون. Donc هنا ال site ديالنا déjà هو هذا، غنشوفو كيفاش ولا. انا تعمدت باش ما نقادوش لان باش نشرحو فيه. Donc هو هذا le site ديالي كيفاش ولا. انا غيكون لوغو، هنا غيكون ال favicon، les catégories غيتقادو، غيقاد كلشي هادشي ان شاء الله. في الحصة الماجيه غيكون كلشي مقاد. هادو des receipts exemple. C'est bon، هادشي كامل غيتحايد، كلشي غيتقاد. هذا هو le site ديالي. ندوزو للامور الاخرى. دايما نرجع ال checklist ديالي، شنو درت؟ درت l'installation، درت l'installation تاع GeneratePress، ال plugin و l'activation. دابا غنمشي ال création وال intégration تاع Google Tag Manager. Google Tag Manager هو هذا. كندير create account، ال compagnie ديالي سميتها fait maison، United States، لا انا عندي فرنسا، غندير كلشي في فرنسا. No، هنا le site ديالي غناخد ال link، هما قالوا لي WW، donc انا غندير WW، غنحيد slash، عندي web، donc انا create. كنوافق. Google Tag تكريا هو هذا. هاد زوج نتاع les codes غنهزهم copie، غنمشي نحطهم في le site ديالي. فين غنحطهم؟ Donc نمشي لل WordPress، c'est bon. هاد الحصة غادي تكون مطولة شوية ولكن غيكون فيها كلشي. غنمشي apparence، غنمشي file editor، غنقلب على ال header PHP. هذا هو ال file اللي كنحطو فيه. عن ذكر يعني نستناو ندير عن ذكر Google Tag Manager. علاش Google Tag Manager؟ شنو كنديرو به. Google Tag Manager مهم بزاف، دارتو جوجل. علاش؟ انا كاين بزاف نتاع الامور des liens كنفتحوهم في le site ديالنا وكي كيتقلوا لنا ال site ديالنا شيئا ما. donc هي جات باش دارت ال Google Tag Manager هكا باش هو اللي يكون l'intermédiaire، يكون لي الوحيده. ها هو ال header PHP الاخوان، يعني كنهضروا en même temps خدامين. donc هو اللي كيكون la liaison الوحيدة entre le site ديالك و les interfaces. شنو هما des interfaces؟ كلشي غنشوفوهم، منهم Google Analytics، Google Ads، Facebook Pixel، كاع les pixels اللي يكونوا. donc اي كود ما غتحطوش في ال site، غتحطو في ال site غتمشي تحطو في Google Tag Manager، و le site غتحط فيه فقط الكود تاع Google Tag Manager. donc كتكون ligne وحده، هو كيجيب كاع دوك les informations لاي plateforme بغات. يعني هو اللي بحال نقولوا كيتسخر لدوك les plateformes كاملين، كيجيب لهم كاع داكشي اللي بغاو، ماشي كاملين يبقاو داخلين خارجين، هادشي كيعطل ال site. donc نقلبوا على ال head، هي هادي شفتوها، غنحطو الكود الاول هنا اللي جبناه هو هذا، وغنمشيو نقلبو على ال body اللي هي هادي، وغنحطو فيها الكود الاخر اللي عندنا هي هادي ال body. نمشيو نجيبو الكود الاخر هو هذا، وغنحطوه في ال body. C'est bon. donc الاول في ال header في ال head، الزوج في ال body. هنا كنديرو update تاع ال file. C'est bon. نرجع ل Google Tag Manager. OK c'est bon. هنا كنا عملنا l'intégration la liaison entre Google Tag Manager et le site ديالنا، هي هادي c'est bon. donc هنا غنمشيو ل création intégration ل Google Analytics. Google Analytics غتكون l'intégration ديالو entre Google Analytics et Google Tag Manager. دابا غنساو le site هذا فاش زوين، وغنشوفو à travers هو واش يعني ال Google Tag Manager راه خدام ولا لا. الا خدمنا ال Analytics donc هو حتى هو راه خدام. انا غنكريي fait maison هنا now. donc هادشي اللي كاين. Next propriété حتى هو fait maison. هنا ça dépend على الوقت اللي نتوما فيه، mais كيما قلت قبيلة انا غنحاول ندير كلشي فرنسا. دولار خليهو. هادي هي اللي مهمة، حتى هي كنديرو food and drink. C'est bon. هنا شنو بغينا؟ Generate lead لا نديرو هادي، نديرو هادي هي المهمة. بغينا نشوفو ال user شنو كيدير. Yes accept. هنا web toujours، هنا غنحطو le site ديالنا HTTPS bien sûr. غنمشيو نجيبو ال site ديالنا. هنا كتسميه نتا، خليه مثلا شنو هو راه مكنقيسوش. C'est bon كلشي activé. C'est bon، هنا هو هذا ال ID تاع ال analytique ديالنا هو اللي نحتاجوه. C'est bon، donc هو هاي l'installation، حنا غنديروها manuelle. هذا le code ولا ال ID، حنا غنحتاجو غير ال ID pour l'instant، غير هاد ال ID هي اللي غنحتاجوها. غنمشيو ل Google Tag Manager، دابا درنا création، غنمشيو نديرو l'intégration. هادو كيكونو les balises normalement. نحتاج دابا configuration، راه هو كي proposer لك هنا، ها هي proposer لنا Google Analytics. هادو les plateformes اللي كاينين، تقدر ديرها غير HTML، يعني الا ما لقيتش شي plateforme هنا راك تقدر ديرها غير HTML. نشوف غير اش تبلونطا. Et voilà، c'est Google Analytics، فقط غندير له ال ID. غندير save. Save Google Analytics GA4، yes، c'est bon. Donc هنا زدنا ال analytique، donc درنا ال analytique déjà Google Tag lié مع le site، دابا لينا ال analytique مع ال Google Tag. غنشوفو ال analytique، c'est bon. هنا غنقادو next confirm. فيها هادي الفامازون. Donc هنا حاولت ندخل الموقع من هنا، ال analytique هنا كما كتشوفو راها خدامة real time. تشوفو مين راه عطاتني déjà البرازيل. C'est bon، راه كتعطيك معلومات دقيقة أكثر على الشخص ولا على الناس اللي هما داخلين. Donc كوريتيبا هي المدينة فين عايش أنا في البرازيل. C'est bon، donc ال analytique خدامة، ال Tag Manager خدام. C'est bon، هادي ال task ساليناها. Donc غنمشيو لل création و l'intégration تاع Google Search Console. Google Search Console نديرو start now. ال Google Search Console ضروري خاص تلي مع Cloudflare، انا ما غنوريش Cloudflare هنا، mais غنشوفو التفاصيل كاملة شنو غيكون فيها. Confirmaison. هنا غيكون fait maison.blog، continue. نحاول نحل عندي Cloudflare PC آخر. لأن Google Search Console خصو يتحقق بأن الموقع ديالك. باش غيتحقق بأن ال domaine ديالك؟ غيتحقق بال DNS. غيطلب منك باش تحط في le site، يعني في Cloudflare، المعلومات اللي هو غيعطيهم لنا. غنشوفو داكشي بالتفصيل. انا كنحل دابا غير Cloudflare. donc هنا قال لك vérification. دابا هذا هو الكود. كتمشي ل Cloudflare، كتكري واحد ال record TXT، كتحط فيه هاد le code، هذا هو اللي كيتحقق به. غادي نديرو vérification، غنشوفو واش غيدوز او لا لا. من بعد ما حطيت TXT، قادت الامور، غندير la vérification. c'est bon، تفيريفا مزيان. هنا درنا غير la création تاع Google Search Console. شنو باش مطالبين؟ باش نديرو l'intégration entre Google Search Console و le site ديالنا. هاد العملية كنديرها بواحد ال plugin اللي هو Yoast SEO. donc من بعد ما تكريات هنا مزيان، واحد refresh، نخلي هنا، غنمشي les plugins ديالي، غنمشي ل Yoast SEO، نديرو ال update. الاخوان، عندكم Yoast SEO Premium وعندكم Yoast SEO العادي. هذا راه free موجود، تقلبوا عليه، وهذا ال Premium هو اللي غنعطيه لكم. غنمشيو ال settings تاع Yoast SEO. donc غنمشي لل settings تاع Yoast SEO. هنا نديرو site connexion. هنا هذا هو تاع جوجل، نديرو search، غيقول لك sélectionner propriétaire، هو هذا. الاخوان نكملو، كان وقع لي واحد المشكل في الفيديو، donc تقطع التسجيل، mais انا غنكمل. donc النقطة اللي حنا واصلينها هي liaison entre ال Google Search Console والموقع ديالنا عن طريق ال Yoast SEO. المفروض لما نضغط هنا كيعطيني ال webmaster نتاع الموقع، ال ID نتاع ال webmaster، باش نقدر نديرو في ال Yoast SEO. في هذه الحالة ما كيعطينيش. مزيان، وقع هذا المشكل، غنشوفو في هذه الحالة ملي كيوقع لنا المشكل شنو غندير. هنا غنمشيو للموقع ديالنا، يعني ال link هو هذا، هاي المهم هذه باش تعرفوا. فهذه هي la solution. donc في الكروم كنمشي للموقع ديالي، كنمشي للماني، كان more tools، view source. هنا الا كنت خدام في الماك كندير commande option U، الا كنت خدام في الويندوز غندير contrôle plus U. في هاد الحالة انا خدام في الماك، غنمشي للموقع ديالي اللي هو هذا، غنضغط هنا، غندير more tools، هنا غندير contrôle option U. في هاد الحالة غيديني الموقع ديالي وغيعطيني ال Google tag. انا محتاج غير هاد ال ID، هي اللي محتاجها. كنهز هادشي نجيبو هنا ال link، نحط هنا، هز هاد ال ID. هاد ال ID راه يقدر يطلع لكم ال webmaster directement، تكليكيو على ال Google tag، donc بلا ما تفوتو على هاد step، mais. Préférence نكون عارف كلشي، حتى لو وقع لي مشكل نكون عارف كيفاش نحلو. Donc هنا غنرجعو لجوجل، غنحطو الكود ديالنا هو هذا، كنت déjà حطيته في التسجيل السابق. المهم هنا كندير save، c'est bon راه كيتسيفا. غندير refresh لهاد la page وراه كيتسيفا هنا ال ID ديالك نتاع جوجل. كنخدمو غير بجوجل، هو اللي كنخدمو به. C'est bon، هادشي اللي كاين، ها هو déjà مسيفي. Donc شنو باقي لنا؟ باقي لنا les sitemaps. Les sitemaps كنمشيو le site، انا déjà درتهم mais غنوريكم بالضبط كيفاش كيدارو. Donc les sitemaps كنديرهم manuel، كنرجع للموقع ديالي، كندير /sitemap هي هادي .xml، كنكليكي هنا. هاد l'opération كنديروها بعد ما كنكونو انستالينا Yoast SEO. Donc هنا كيعطيني les pages ديالي. شنو غنحتاج؟ Les posts، les pages catégorie، هاد ال auteur ما يحتاج. Donc هادو هما les pages ديالي، غنهزهم وغنمشي manuellement وغنحطهم هنا وغندير submit. انا déjà درتهم الشباب، هما هادو ال post، page، catégorie. Donc هادو هما les sitemaps XML، هادو كنديرهم manuel. في هاد الحالة غادي نكونو انتهينا ما بين l'intégration نتاع Google Search Console مع le site ديالنا. Donc راه déjà انا درتها هنايا، l'intégration تاع Google Search Console مع le site ديالنا. شنو باقي لنا؟ باقي لنا l'installation، l'intégration تاع ال Yoast SEO Premium. هنا ال Yoast SEO Premium déjà انستاليناه، غير غنمشيو لل site ديالنا، غنمشيو général، Yoast SEO. كتكون واحد la vérification، donc كيطلبها منكم هو، راه zéro problème، zéro كلش. فهو كدير واحد ال vérification على le site كامل. Donc هاد المسائل كاملة قدوها الشباب، عمروها، le site، logo. انا غندير غير save، هو ضروري يطلب مني. انا ما عمرتهمش، mais نتوما حاولوا تعمروا هادو كاملين، حاولوا. هادشي راه كيعاون بزاف في ال SEO، les liens نتاع ال social media، هادشي كامل، هاد les informations عندكم زيدوهم كلشي. Save and continue. المهم تتساليو كاع هاد les steps نتاع ال configuration، هادشي اللي كاين. Donc هذا بالنسبة ل Yoast SEO، غتكونوا قديتوه كامل ان شاء الله. هادشي راه easy الدراري، داكشي علاش حاولت نفوت عليه غير مرور الكرام. Donc هذا راه easy بزاف، راه اي حاجه، يعني اي فين ما قلبتي راك تلقى عند Yoast SEO. وهادو راه غير حوايج كتعمرهم، donc ماشي شي حاجه. Donc l'installation تاع ال Yoast SEO دوزناها، دابا باقي لنا ال création، intégration تاع Google Search Cloud. هذا عنده علاقة الدراري مع هاد ال instant indexing. غنمشيو les plugins، ال plugin ندير instant راه déjà انستاليتو، تشوفو شنو هو ال plugin هذا، كيكون by Rank Math. كاين بزاف نتاع الشباب اللي كيسولوني كيقولوا لي واش نخدمو ب Rank Math ولا Yoast SEO، فانا je préfère instant، راني غلط، instant. ف je préfère Yoast SEO لانه هو افضل، وهو عندكم déjà premium. بالنسبة لل Rank Math حتى هو مزيان، mais مستحيل تخدم بهم زوج. حنا كنحتاجو في Rank Math غير هذا تاع ال instant indexing، هو هذا هو عندنا by Rank Math، هذا انستاليو راه free. زائد غنحتاجو l'AMP، هذا حتى هو انستاليو، ها هو c'est. هادو هما الزوج اللي غنحتاجو، déjà Yoast SEO راه عندنا. Donc هنا غنمشي ندير لهذا activer، غنمشي هنا نشوف les plugins اللي راهم عندي، Yoast SEO Premium، غندير هنا واحد refresh. الدراري حاولوا ما تكثروش les plugins، plugin حاولوا. Le maximum يعني نيغليجيو les plugins لان كتقلو لنا le site ديالنا، فكنديرو غير le nécessaire. ال instant indexing هو هذا، نديرو له activer وغنشوفو فين غادي نحتاجوه بالضبط. وهذا نحلو هنا. Donc غادي نحتاجو هادشي في دابا. غنمشيو دابا، c'est bon. Donc هذا تا هو تاكتيفا، تا هو غنديرو له ال setting ديالو هو الاخر تاع l'AMP، نخليوها هنا. دابا فين غنمشيو الشباب؟ غنمشيو ل Google Search Cloud Console. دابا هذا شنو غيدير؟ هاد ال instant indexing فكدار manuel، فجوجل خولاتك عطاتك واحد الغوبو هنايا اللي هو free غنخدمو به، هو اللي غيدير هاد l'opération تاع ال instant indexing ب l'API. باش نديرو هاد l'opération فين كيدار ال indexing؟ كيدار في Google Search Console. Donc هاد ال Google Cloud غيكون هو ال intermédiaire entre le site ديالنا à travers، ركزوا معايا بزاف هاد المعلومات، هذا هو الذي يدير l'opération تاع ال instant indexing، يعني un bot un robot من le site ديالنا. اي مقاله، اي post دار او لا story كيدار ال indexing في ال Google Search Console، هو اللي كيدار فيه ال indexing الارشفه. فهاد ال Google Cloud Console هو اللي كيدير لنا هاد l'opération à travers ال site ديالنا، à travers ال plugin نتاع instant indexing تاع Rank Math اللي انستاليناه ال Google Search Console. كيفاش؟ فهادشي اللي نديرو دابا، نحاولو نديرو start، غنكريو هنا compte ديالنا في Google Console Cloud Google. Donc هنا country ديال من هادشي هنا، حاولوا ديروا اللي عجبكم ماشي مشكل، المهم التكريه workmail. هنا غير الايميل نتاع ال compte ديالكم اللي هو déjà ماشي مشكل. هنا فرض عليا غندير contact@faymaison. C'est bon. Donc طلب لي vérification code، انا ما عنديش هاد ال vérification code. دابا هذا كيعطيك هنا واحد ال crédit free، انا ما عنديش هاد الكريدي، ما باغيش ما عندي ما ندير بهاد الشيء. Donc خصني ندوز هاد l'étape هادي نتاع ال inscription بشي ايميل. شباب نتوما دايما حاولوا ديروا email pro تاع le site ديالكم، هو اللي ديروه حتى في contact us. انا حاولت ندوز غير ب email pro عندي كيف ما بغا يكون، 3 8 5. Donc غيدوز هاد تكريا ال compte، راه عطاني واحد $400 وقيلا ولا ما عرفت شحال. المهم هادي وقيلا في البرازيل كيعطيها لهم. هنا غيطلب لي ال taxe مسائل، صراحة انا ما بغيتش هادشي كامل، ولا بد نعمر هاد المعلومات. انا نوقف. المهم شباب غنحتاجو ل Google Console Cloud Google، هادي على ود كيعطي واحد $300. Donc حنا ما محتاجينش هادشي، حنا محتاجين نكريو projet. Donc هنا غندير new projet، غنسميه fait maison، fait maison، صافي create هادشي اللي باغي. هنا الشباب غنجي غنمشي ل IAM and admin، غنمشي ل service account. هنا غنسيليكتي ال projet ديالي هو fait maison، فاش غنخدم، وهنا غندير create service. هنا create service، هنا غنسمي ال projet ديالي fait maison. هاد les étapes راهم ساهلين، create and continue. هاد النقطة مهمة بزاف، هادي مهمة بزاف كنركز عليها. هنا غنختار owner، ضروري سوا propriétaire سوا owner، راهم بحال بحال. owner عقلوا عليه، مهمة بزاف هاد الدراري. Donc owner continue، c'est bon done، c'est bon. هنا التكريه، هنا عطاوني واحد الايميل. هاد الايميل شنو غندير به؟ هاد الايميل هو الذي يخول لي، ولا هو اللي غيخليني ندير l'intégration entre هاد ال bot مع ال Google Search Console. غنمشي ل Google Search Console دابا، غنمشي ل settings، غنمشي ل user and permissions، غندير ajouter user جديد، غنحط الايميل اللي جبتو معايا من لهيه، وهنا owner. owner مهمة هاد القضية. Donc غندير add، ها هو تزاد. هنا نديرو refresh لان des fois هاد الايميل كيكون تكريا جديد، c'est مازال ما تزادش. Donc حاولوا نعاودو l'opération owner add. Donc هنا تزاد هاد الشباب، هنا تزاد هاو owner. Donc هنا درنا l'intégration entre ال Google Search Console مع ال Google Cloud Console. نرجعو ل Google Cloud Console اللي هو هذا، c'est bon. دابا شنو باقي لنا؟ باقي لنا l'intégration entre ال Google Cloud، ال console Cloud Google مع le site ديالنا à travers ال Rank Math، يعني ال Instant Indexing plugin. غنجي هنا غندير manage ال key، غادي نكري واحد ال key هنايا، هنا add key، غنكري واحد جديد JSON create. هنا غير تكريا لكم واحد ال file، ها هو عندي هنا لتحت، غندير له open، غنحتاجو هو اللي غنحتاجو، ها هو هذا ال file. غنهز هاد الشي copy، هو هذا ال file اللي تكريا. فين غنمشي؟ غنمشي le site ديالي ال Instant Indexing، هو هذا. سوا نسيليكسيوني ال file من هنا نجيبو، سوا copier coller داكشي اللي درت. غندير save. هنا الدراري ضروري نعاود ندير save page، هادي save هنا غيتسيفا، من بعد غيتزاد حتى ال web story تما. دابا غنديرو ال test. Normalement درنا l'intégration مع Search Console ومع ال plugin ديالنا هنا مع le site مع ال Instant Indexing، خصو يخدم. وهنا في هاد الحالة ما غاديش يخدم، غيعطينا واحد المشكل erreur 403. هاد المشكل خصنا ناكتيفيو ال API تاع جوجل في ال projet ديالنا. غنرجع ل Google Search Console وغنقلب هنا، غندير Instant، غيطلع لي هو ال API تاع جوجل. هنا خصني ناكتيفيه، خصني ندير enable، مازال ما طلعش. كمل Instant Indexing. Instant Indexing مطلعش. Instant ندير Indexing، ها هو هذا Indexing API. Donc هذا غندير له enable في ال projet ديالنا دائما في مازو. وهنا تقدروا تكريو des sites بزاف، des projets بزاف، يعني في هاد ال compte Google. ممكن ديرو بزاف. C'est bon، هنا دار enable. غنعاود نتيستي وغنشوف واش هادشي خدم معايا ولا لا. غندير send API، هنا غيخدم، خصو يخدم. Success. OK شباب، دابا عندي ال instant indexing ناضي مقاد ما كودي، donc عندي كلشي مزيان. شنو درنا هنا؟ درنا ال création et intégration تاع Google Search Console، درنا ال installation et intégration plugin instant indexing. باقي لنا step الاخرى اللي هي ديال AMP. هاد الفيديو جات طويل شويه ولكن راه فيه معلومات مهمين. هي هادي ال AMP. غندير setting. AMP يقدر يدير لكم مستقبلا واحد العديد من المشاكل، ان شاء الله اي مشكل ولا يتحط في ال groupe وغنحاولوا نحلوه مع مولانا. هنا site، هنا نديرو site scan. C'est bon، حيت déjà انا عندي ال site ديالي compatible مع ال AMP، donc هنا ما غنلقاش كاع مشاكل. هنا او كنديرو غير هاد standard على حساب template، ولكن راه نعطيك ما يريكومونديش دير standard، عاود يقدر ما يريكومونديش وهي غادية، donc ما ديروش عليه بزاف. غنديرو save. نديرو بزاف، نديرو scan le site. Donc هنا ال analytique déjà حنا راه عندنا مقادة، هادو غير des détails ما يهموناش كاع. 30. C'est bon، donc هادو كاع تقريبا راهم compatibles معاه. AMP setting configured، donc هو راه مقاد دابا، راه مريقل. راه عندي ال AMP دابا في le site ديالي. فين غتبان ال AMP مستقبلا؟ غتبان هنا، غتطلع لي في Google Search Console ان شاء الله، هي وال Discover وكلشي. Donc هادشي اللي كاين الشباب. ال checklist ديالنا تقريبا كملناها كامله، شي تقريبا راه كملناها كامله. ساعه تاع les points مهمين. موعدونا الحصه المقبله ان شاء الله. السلام عليكم.